واش permis C الا بغيتي تسوق كاميو ضروري من البطاقة المهنيه؟ البطاقة المهنية امتى تحتاجها؟ تحتاجها من تتكون هذيك الشركة اللي تخدم فيها تدي واحد السلعة ما ديالهاش، ديال شركات اخرين، تتحولها، تديها من واحد ال point A لواحد ال point B، هنا تحتاج البطاقة المهنيه. امتى ما تحتاجش البطاقة المهنية ولا ال FIMO؟ تحتاجهاش من تتكون هذيك الشركة اللي تخدم فيها تدي السلعة ديالها. مثال باش تفهموا اكثر، مثلا شركة عندهم usine ديال الحليب، ياك؟ غدي تا الحليب، باليطات ديال الحليب غديهم لل client، هنا تدي واحد السلعة اللي ديال هذيك الشركه، ياك؟ و même في هذا le cas شي مرات تيطلبوا البطاقة المهنية غير باش يكونوا tranquilles، باش لا دوزوك لشي فرع اخر ما يلقاوش مشكل. عاوتاني مثلا عند واحد الشركة عندهم usine مثلا ديال ال brique، وهذاك ال brique تيديوه تيصايبوه في واحد ال site وتيديو يستوكيو في واحد ال site اخر، ولكن هذوك les sites بجوجهم ديالهم، ديال نفس الشركه، هنا ما تتحتاجش البطاقة المهنيه، تتسمى transport privé. امتى تحتاج البطاقة المهنيه؟ في ال transport public ولا transport d'autrui. سجل عندك الفيديو باش تقعدك هذه المعلومه، partager مع صاحبك، ولا عجبك هذا النوع ديال ال contenu، سؤال جواب لاصق بالزربه، خلي واحد ال follow، sinon قطر مع مريم باقي نطلع عليك.